السلام عليكم. في جماعة مصريين مرميين عند المعبر الحدودي من مصر والسودان. تعالوا نشوف القصة مع بعض. عن لسان شخص اسمه الدكتور أنس اتصل بعمرو أديب، وكانت مكالمة مسجلة مع عمرو أديب، وكان بيصرخ وبيستنجد بإن حد يلحقهم من اللي بيحصل فيهم هناك من معاملة وإساءة وحاجات كتير حصلت. قال إن كان في رحلة وصلت لغاية معبر أركين الحدودي، وبيتوا المصريين في الشارع. أي والله بيتوهم في الشارع بحجة إن الأوراق لسه بتخلص. كل ده عشان ماتش كورة، ومع العلم إن 90% منهم حريم وأطفال وناس كبيرة شيوخ، ومع ذلك ما رحمهمش وبيتوهم في الشارع. وبعد ما ناموا ليله كامله في شهر رمضان الكريم، شهر رمضان يا مسلمين، تبيتوا الناس في الشارع في عز الحر من غير ما حتى حد قلبه يحن يا مسلمين ويقول لهم تعالوا حتى تصحروا. ده واحد طلب بق ميه رجعوه قالوا له امشي مفيش ميه. اقسم بالله ده اللي قاله الدكتور انس حرفيا مع عمرو اديب، والله ده اللي قاله. والادهى من كده بقى ان بعد ما الاوراق خلصت طلعوهم تاني بره وقالوا لهم هترجعوا تاني لمعبر الخرطوم 10 كيلو. وللعلم الاتوبيسات اللي جايباهم من معبر الخرطوم سابتهم ومشيت، الاتوبيسات اللي هم دافعين فيها فلوس سابوهم ومشيوا. والجهات المسؤوله هناك كانت طالبه منهم ان هم يرجعوا ال 10 كيلو دول مشي تاني، وهم صايمين بحريمهم واطفالهم والشيوخ والناس الكبيره والامهات اللي معاهم. راحوا عاملين مكالمه بالسفاره واتصلوا بالمستشار مصطفى نائب السفير المصري بالسودان، وبعد جميع المحاولات باتوا برضه في الشارع واتبهدلوا واتهانوا في الشارع. تخيل، عشان مباراه كوره خسرتوها بكل شرف واحترام ومفيش حد اساء ليكوا تعملوا كده؟ يعني ايه ده؟ لو كافر وطلب منك بق ميه او عديت عليه كده سائل عابر سبيل هيسحرك يا اخي، والله والله لو كافر هيسحرك. كل ده غل كنت مخبينه في قلوبكم. طب فين الدين؟ فين اسلامكم؟ فين قال الله وقال الرسول؟ فين المشايخ اللي عندكم تطلع تتكلم تقول ان انتوا غلط؟ مفيش حد عندكم حكيم يرحم ال 150 واحد اللي مرميين في الشارع نايمين بايتين في عز التلج بالليل والصبح في عز الحر، وما هنش عليكم حتى تشربوهم ميه، صاموا من غير ما ياكلوا ولا يشربوا. تخيل لو كانوا عند ناس كفره كانوا اكرموهم. اقسم بالله في الاول والاخر دي كره قدم، غالب ومغلوب. ما توصلش الغل والحقد لحد كده، واحنا كسبنا بمجهودنا. ليه تعملوا فتنه وتقلبوا الدنيا كده على حاجه تافهه ملهاش لازمه؟ خسرت خلاص، هارد لك، كسبت جود لك. ليه تعملوا فتنه كبيره كده وتوصلوا الامر الموضوع كبير قوي كده وتكبروه كده؟ هي مش حرب، ده لو حرب واخد عندك اسرى هيصعبوا عليك يا اخي وتاكلهم وتشربهم، اقسم بالله. وبعدين الناس اللي انتوا عايزينهم يرجعوا معبر الخرطوم دي تاني دافعه بفلوس، رايحه دافعه فلوس ومدياكوا حقوقكم، ثمن التذاكر السفر دافعينها، فيزا دافعينها، تاشيره دافعينها، فمش من حقك ان انت ترميه على الحدود وتمشي وتسيبه وانت واخد فلوس. انت لما بتيجي مصر وتخش مصر مش بتدفع فلوس؟ تركب طياره او اتوبيس او اي وسيله نقل، بيرموك في الشارع ويسيبوك كده، ولا بيقولوا لك اتفضل يا فندم وبيعاملوك احلى معامله؟ تقوم انت مرجعهم ل 10 كيلو في عز الصيام، ترجع الناس 10 كيلو والناس صايمه؟ يا ظالم، في شرع مين ده؟ مصر طول عمرها بلد الاستقبال، ومن سنين طويله قوي احنا بنستقبل اي حد. اي جنسيه بتدخل مصر بتتشال على الراس. عندنا هنا في مصر سودانيين 4 مليون سوداني لاجئ، وتعالى شوف المفوضيه اللي في اكتوبر والمفوضيه اللي هنا، جميع الفروع بتاع المفوضيه اللي هنا بيبقى شكلهم عامل ازاي. عندنا في ارض اللواء سودانيين، عندنا في شارع العشرين في فيصل سودانيين، عندنا في الهرم سودانيين، في مدينه نصر سودانيين، في بولاق الدكرور سودانيين، في المهندسين سودانيين، في الدقي سودانيين، في كل حته منتشرين، وفي امبابه وفي عزبه الصعايده، ومحدش عمره اساء لحد فيهم. كل واحد عايش كانه في بلده بالظبط، ولا مره حس بس مجرد احساس ان هو عايش غريب هنا. اللي هربانين من عندكم من معاناه الحياه ومشقتها جم مصر يستنجدوا بيها. وعندنا 2 مليون سوري و2 مليون يمني ومليون ليبي، وفي من جنوب السودان غير السودان، غير ال 4 مليون في 22600 من جنوب السودان غير السودانيين. يعني انتوا معروف ان اتقسمتوا اتنين، فعندنا من جنوب السودان 22600 غير ال 4 مليون، واريتريا 16000 واثيوبيا 8000 والصومال 10000 ومن العراق 10000، واكتر من 50 جنسيه عايشه في مصر، ولا عمرهم حسوا في يوم من الايام ان هم ناس غريبه، عايشين كانها بلدهم بالظبط. وهديك دليل بسيط قوي. بعد ما الماتش خلص بتاع الهلال السوداني، السودانيين اللي كانت في الاستاد، اسال واحد منهم كده لو قال لك ان اهلاوي بص لي بعينه حتى كده بس بحساب، مشيوا في امان، مشيوا في بلد الامن والامان. هنا بلد الامن والامان. اي جنسيه من دول اي مصري لما بيقابلها بيقوم على طول تلقائي قايل له منور بلدك. انا لما بقابل واحد سوداني بقول له منور بلدك يا ابن النيل يا زول، واقعد اهزر معاه واضحك معاه، ومن جوه قلبي اقسم بالله مش بعامله كده ولا لا، محبه في الله مش اكتر. انتوا بقى طلعتوا كره، انا مش عارف كنتوا مخبيينه فين من ناحيه المصريين وليه اصلا. بالعلم مصر خيرها على كل الدول العربيه بلا استثناء، وحمايه لكل الدول العربيه بجيشها القوي وبشعبها القوي الصلب اللي بيقف في ظهر اي دوله من قديم الازل. بنقف جنب اي دوله بفدائيه وبجدعنه وبشهامه وبرجوله، والتاريخ يشهد بكده. عمرنا ما شفنا جزائري، مغربي، تونسي، سعودي راح له واحد مصري مثلا او قابل واحد مصري. الجزائر وتونس والمغرب على فكره يعني ساعات بيقوموا ايه متضايقين من موضوع الكوره ده قوي، بس ما توصلش ان هو يجوعني. يعني انا كاهلاوي لو بنلعب في المغرب مع الوداد مثلا، او بنلعب مع الترجي في تونس، لو حصل كده وقابلني واحد منهم، يعني في كل 15 20 واحد هيعمل حركه من الحركات اللي انتوا بتعملوها دي لو هو متعصب جدا، بس ال 20 التانيين هيسحروني ويغدوني ويفطروني ويعشوني. اي والله هي دي عاده العرب كلها، الكرم والجود. عمرك شفت سعودي مثلا او اماراتي جاله ضيف من دوله تانيه وما كرموش؟ مستحيل مستحيل.
العرب بلاد الكرم والجود والشهامه، بقت بيتوا اكتر من 150 مسن وام وحريم واطفال في الشارع. يا مفتريين اخس عليكم، والله ما في كلام يتقال في اللي عملتوه خالص. اقسم بالله ما الاقي كلام اقوله فيكم غير حسبي الله ونعم الوكيل. يترد لكم في عيالكم وفي اولادكم وفي امهاتكم، لانكم بصراحه عديتوا كل حدود الجدعنه والشهامه والرجوله، وما شفتش راجل في كل اللي كانوا موجودين هناك. كل اللي كانوا موجودين على المعبر هناك سواء في اركين او في الخرطوم، اقسم بالله ما فيهم راجل ولا رب راجل ولا شاف تربيه ولا هنا عنده قلب ولا دين ولا اخلاق. واحنا مش هنعمل زيكم، احنا عندنا رعايا هنا سودانيين 4 مليون و22 الف و600 رعاياكم، هيعيشوا معززين ومكرمين في خير مصر ونعيمها. اي جنسيه عربيه في مصر تتشال على الراس من فوق. مش ماتش كوره اللي يفرقنا. أتجمعنا يد الله وتفرقنا يد الفيفا؟ وأخيرا وليس آخرا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم للمسلم كالبنيان المرصوص. بس كده يا مسلم. السلام عليكم.